going to learn the next lesson. It will start from here. إنا نخاف. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم. إنا نخاف. إنا نخاف من ربنا. من ربنا. من ربنا. من ربنا. يوما. يوما عبوسا. عبوسا قمطريرا. قمطريرا. فوقاهم الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. شر ذلك اليوم. ولقاهم. ولقاهم نذرة. Yes. نظرة. وسرورا. There is yes dhamma on the scene. Okay. وجزاهم بما صبروا جنة. وحريرا. متكئين فيها. متكئين فيها. متكئين فيها. متكئين فيها على الأرائك. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Is it enough? No. Yes. Okay. Let's see it again. إنا نخاف. Sorry. إنا نخاف. من ربنا. يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. ولقاهم نضرة وسرورا.
وسرورا وجزاهم وجزاهم بما صبروا لما صبروا جنة جنة وحريرا وحريرا متكئين فيها متكئين فيها متكئين متكئين فيها فيها على الأرائك للأرائك لا يرون فيها لا يرون فيها شمسا شمسا ولا زمهريرا. ولا زمهريرا. Good. Okay, so it is enough for today. We will meet tomorrow with the next lesson. Goodbye, Allah Hafiz. Allah